شفت ايه سماحه وجوزها اللي اسمه السبع عملوا ايه؟ ما شفتش؟ تعال احكي لك. الباشا خد مراته السنيوره وراحوا يحضروا عزل الفنان سليمان عيد الله يرحمه. ما عجبوش الوضع بتاع الصحفيين ان هم كانوا بينقلوا الاخبار. راح مصورهم. اخد الصور يا سيدي وراح حاططها على صفحته الشخصيه وراح كاتب على الصحفيين اللي كانوا بيصوروا ولاد الاحبه. ده كمان مش اكتفى بكده كمان، لا ده خلاها هي كمان شيرت البوست عشان خاطر بقى جوزها وبتدعمه. وراحت كاتبه عليهم ولالات ادب وسفله وما شافوش تربيه. خليني اقول لك بقى اولاد الاحبه اللي انت بتتكلم عليهم دول اشرف ناس وجزمتهم برقبتك. ليه بقى؟ لانهم هم بيلمعوا اللي زيك وبيلمعوا مراتك لما بتعمل صدرها كده وبتاخد تان في الساحل الشمالي. الولاد الاحبه اللي انت شتمتهم دول المواقع هي اللي بعتهم، مش واقفين عشان ياخدوا ترند. اللي انت شتمتهم دول كنت من 3 سنين بتتحايل عليهم بس عشان خاطر يصوروا صوره مع مراتك ولا عشان خاطر يطلعوها في التلفزيون ويتكلموا عليها كلمه كويسه. صح ولا مش صح؟ وانت يا ايه كان مين يعرفك اصلا؟ شغلتك ايه يا سبع البرومبا؟ غير ان انت جوز ايه سامح، شغلتك ايه؟ قول لي كده. بتضفر شعرك كويس؟ شغلتك ايه بالظبط؟ مالك انت ومال الصحفيين؟ الصحفيين لو كانوا غلطوا في يوم من الايام غلطوا عشان طلعوا واحد بتوكه زيك الناس تتكلم عليه وتقول عليه فنان وتشاور عليه في الشارع. اكتر من كده لا. والنقابه ان شاء الله هتاخد اجراء قوي ضدكم. الفنانه نزلت بوست جميل على صفحتها ان هي بتعتذر للصحفيين. اعتذارك مش مقبول. اتفرجي يا ايه انت والسبع بتاعك على الدرس اللي انتوا هتاخدوه ان شاء الله من نقابه الصحفيين، وان الصحفيين اللي انتوا غلطتوا فيهم دول حقهم هيرجع لهم تالت ومتلت.